مدينة عصرية يا خوتنا، مساحات الخضراء تزيد جمالا ورونقا للمدن صراحة. واو واو، هذا rond-point عجبني يا خوتنا. شوفوا واش ديسيناو هنايا. المساحة الخضراء 9 هكتارات من المساحات الخضراء وأزيد من 3700 شجرة لامتصاص حوالي 2000 طن من CO2 سنويا، يحافظوا على البيئة يا خوتنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي على قناتكم منير RB 06 في هذا الفيديو الجديد والحلقة الجديدة، جولة رائعة للتعرف على معالم أكادير الجذابة من السماء. صراحة مدينة أكادير ما درتش عليها أي فيديو في هذه القناة، لأول مرة رايح ندير عليها فيديو في قناة أخبارنا. تلقاو رابط هذه القناة أسفل في description في صندوق الوصف. بسم الله وعلى بركة الله. الميناء قطب التبادل، هذه هي أكادير في الليل، شارع محمد الخامس كما نشاهد، طرقات شارع الجنرال الكتاني، ساحة السلام، قطب التبادل، أكادير. هنا رانا في الليل يا خوتنا، شارع الحسن الأول كما نشوفوا، طرقات ما شاء الله وتبارك الله، خدمة شابة، مساحات خضراء، طرقات حضرية، بنايات متناسقة. هنا طريق لي يدي وطريق لي يرد، أقطاب التبادل، تسهيل الربط بين مختلف وسائل النقل. واو، شوف شوف محطة مارينا، شارع محمد الخامس. هنا يا اخوان اخواتي الكرام، اكتبوا لي اسفل في التعليقات اذا كانت اكادير الان راهي هكذا ولا مستقبلا رايحين يديروها هكذا، لانه هذا المشروع اظن انه كما يبان لي الان، الله اعلم. بسم الله. محطة مارينا، شارع محمد الخامس. واو، ولا أروع صراحة، مدينة عصرية يا خوتنا، مساحات الخضراء تزيد جمالا ورونقا للمدن صراحة. واو، أشجار النخيل bien sûr، رانا في أكادير في الصحراء. تحياتنا لخوتنا من أكادير، من أمازيغ الجزائر لخوتنا الأمازيغ. محطة ساحة الأمل، voilà. المساحة الخضراء 9 هكتارات من المساحات الخضراء وأزيد من 3700 شجرة لامتصاص حوالي 2000 طن من CO2 سنويا، يحافظوا على البيئة يا خوتنا. شوف هذا ال rond-point، غير نوليو ليه نشوفوه bien. هاي بسم الله. واو، مدينة عصرية ولا أروع يا خوتنا. محطة الباطوار، شارع الحسن الثاني، هذه مجرد عن المحطة، ساحة السلام. واو، من السماء. تحياتي لخوتنا من أكادير، ربي يحفظهم أجمعين، من أمازيغي جزائري لإخواني الأمازيغ من أكادير، حوسة حسنية أكادير من جياسكا، تحياتي لكم. محطة سوق الحد، شارع عبد الرحيم بوعبيد. صراحة مدينة جميلة، مدينة أكادير. استعمال المياه المعاد تدويرها، تقنية التنقيط والتحكم عن بعد لترشيد استهلاك الماء، باش يحافظوا على الماء ما يكونش تبذير يا خوتنا. واو، هذا rond-point عجبني يا خوتنا. شوفوا واش ديسيناو هنايا، هذا التصميم هنايا خوتي والله ما على بالي، بالك عنده معنى، اللي على بالي يكتب لنا اسفل في التعليقات. واو، ما اروعه. المغرب غير القدام. محطة الداخلة، شارع الحسن الأول، طرقات واسعة هنا تدي وترد. واو، مساحات خضراء دائما ما شاء الله. أكد لي على النظافة دائما كامل المدن المغربية. مدينة أكادير يا خوتنا من أكثر المدن اللي تستقبل سياح من مختلف بلدان العالم. هناك مراكش number 1، ثانيا أكادير في المغرب، والله أعلم. اكتبوا لنا أسفل في التعليقات يا خوتنا، وضحوا لنا أسفل. واش عجبني هنا في المغرب أنه المساحات الخضراء والنظافة دائما راهم خادمين عليها، يخدموا يوميا. محطة السويري، شارع الوصال. دائما يخدموا، ما يحبسوش، كاين المداومة على العمل. على بها تشوفوهم دائما شوارعهم الله الله، المدن الكبيرة في المغرب. على كل حال محطة الحاجب تكوين، هذه محطة أيضا. ممر خاص بالدراجات لتشجيع وسائل النقل النظيفة. نعم يا أخوان أخواتي الكرام، كما تسمعون طرق مخصصة للدراجات الهوائية باش يحافظوا على البيئة، ما تكونش السيارات لي واو. صراحة مدينة أكادير لأول مرة نشوفها يا أخوان أخواتي الكرام. صراحة هي نفسها نفس المدن المغربية كازابلانكا وطنجة والعاصمة الرباط. شفنا تعبيد الطرق ما شاء الله، مطراسي كاع الطرق، الأرصفة ما شاء الله عليها، أكدوا لي على النظافة يا خوتنا، والمساحات الخضراء دائما متواجدة. أكادير، ملعب أكادير الله أعلم إذا يستقبل مباريات في المونديال 2030. أكادير هي المدينة اللي عندها تيليفيريك في المغرب بكامله على ما أظن أخونا أخواتي الكرام. أكادير الوجهة الثانية بعد مراكش للسياح اللي يجوها من مختلف بلدان العالم، يزوروا مدينة أكادير والله أعلم. هناك ركوب الأمواج في المحيط، المحيط كما تعلمون يهدأ ركوب الأمواج، فيجوا جاو الكثير والعديد من الناس اللي يمارسوا هذه الرياضة ولا عندهم هذه الهواية. هناك ناس خداو بطولات عالمية في هذا المجال، جاو لتما لركوب الأمواج في مدينة أكادير بالمملكة المغربية. تحياتنا لخوتنا أكادير، يتمثلنا غير مازيغ عندنا أكادير صغور يمثلون منير البيزيروسي سي الجزائر هذا سي السلامي ويتمثلنيس مازيغن أكادير سي المروك. إذا مع هذا الفيديو الخفيف والظريف نقول لكم إلى فيديو آخر، انتظرونا. كان معكم منير البيزيروسي من الجزائر يحييكم. شعارنا الدائم الأبدي، خلونا نعيش في سلام وئام. الجزائر والمغرب دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم لفيديو آخر.